والله هنبقى معاك فاتحه على كده. كده علاء اهو بقى عندك الحضور هيبقى على حسب التنفيذ. هو اللي هنشوفوه على الواقع ونتعهدوا بيه قدام عينينا هننفذوه. طيب اذا اراد رب العالمين وتعهدنا ونفذنا، والله لو نفذتم ان شاء الله احنا هنكون عند كلامنا وجد كلامنا واكثر من كلامنا. هتقدروا تحضروا الحريم والرجاله. ما تعرفش الشغل كله ما عملتش معانا قبل كده. ان الله مع الصابرين. حاج علاء استاذ شمس. حاج علاء ايه اخبارك ايه؟ ازي حضرتك؟ انت بتقول المقاييس عندك في موجوده في الخشب عامله حاجه 800 جنيه. 89,000. والبلاط عامله قد ايه؟ البلاط 800 متر. 800 متر. طيب انا اقول لك حاجه. اولا ده قبل ما يكون انت الانتخابات ده بتاع ربنا. تمام. انا هاخد منكم عقد شرف، هنيجي هنا. هتقولي تعالى بعد بكره، تعالى تعالى بكذا. انتوا هتقولوا هتحضروا الناس بحالها. نقرا فاتحه مع بعض. ان احنا ايد واحده. لعلاء حمدي قريطم. رقم كذا رمز كذا. تمام. رقم 15 رمز الصعب. تمام. وانا اولى ان انا اقف في مسجد ربنا معاكم من اي حد. واولى من ان يتم كده مش متشطب، لا ده انا لو هدفع من فوق طاقه هدفع. واحنا بالنسبه لنا احنا طول عمرنا ندي الناس وما بناخدوش منهم. تمام. انا بقول لك هدفع 150,000 صدقه لله للمسجد ده مش ليكوا انتوا. بس هاخد عهد وميثاق شرف تخرجوا لي العزبه ديت في رقبتكم والله والله قدام الاستاذ سعيد احنا بنقول لنا نقف في الموضوع ده. عايز اقول لك كلمه واحده بس بعد اذن الحضور. وقف الحاج حمدي الله يرحمه. الله يرحمه ويسامحه. الله يرحمه ويسامحه. الله يرحمه عارف. الله يرحمه ويسامحه. قال انا في الخير امروني. فاحنا عاوزين حضرتك تمشي على نفس المنهج وانت هتشوف الشغل الحاجه. انا ماشي على نفس المنهج ولكن الانتخابات مختلفه. نعم. صوت واحد مفيش اثنين مفيش ثلاثه مرشحين كتير. احنا لازم برضو زي ما انت همك تخلص كل مساجد ربنا كلها. عندنا مساجد ربنا هناك كل مكان مساجد ربنا. بس انا هنوجه وهنولي ان انا اخلص هنا، كذلك انت هتقول لي انا ان شاء الله هقف جنبك وهنقف وهنخرج. ده عهد ومساك عليك وخلاص بالنسبه لنا الكلام والله يعني مرشحكم هنا في شكل حاشر في على حمد. خلاص بالنسبه لنا هو احنا مفيش حد تاني. احنا مصلحتنا خدناها كده. انا عن نفسي بقول لك امين. شوف اليوم اللي عايزين فيه امتى هنجيب فيه الفلوس تندفع قدام الناس بحالها. الواحد اثنين هياخدوها. مفيش مشكله. يوم الجمعه عشان نبقى كله. امين. احنا بنصلي الجمعه العزبه دي كلها بتصلي الجمعه هنا. الفاتحه اللي احنا قلناها. يلا الفاتحه. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين عشان اكابر العائلات كلها تتبين. وانتوا تنقلوا لهم اللي حصل. صلي معانا الجمعه ان شاء الله. ماشي. اكتبوا نفسكم وهنيجي لكم الجمعه. خلاص. في الجامعه دي الله هيندفع المسجد ده حق مين؟ حق ربنا. ده ما خلص الكلام بتاع ربنا صدقه. بس تمام. دي ايه؟ تمام. بتاع ربنا صدقه. تمام. حق عندكم بقى ان احنا نقدم رقبتكم بقى. وخرجوا الناس ورشحكم في الشكر الحالي هو على حمد. خلاص ما نجيش بقى اللي تبقوا كل مرشح. والله خلاص الكلام بالنسبه لنا كده خلينا بصراحه واضحه بقى. والله بالنسبه لنا. وانا بعد النجاح برضه في اي طلب عامل المكان انا تحت امركم. في اي طلب خاص على قد بقدر تحت امركم برضه. احنا والله طلباتنا مش خاصه كلها هي. واقول لكم حاجه بس، لو ما نزلتش الانتخابات لاي سبب عندي مرشح اقول لكم ادوا له. تمام. مفيش مشكله. تمام. هو برضه هو الفاتحه تاني. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين. هنيجي الموضوع ان شاء الله. هتقولوا نفسي بقى وانا من غير حاجه بتاعت ربنا. بس الانتخابات مش صوت انا بقى النهارده لو اخويا بقى انا بعرف اتحرك. لا مفيش مشكله. واحنا عايزين احنا النهارده وصلنا لدرجه صوت واحد يعني هنكشف وجوهنا مين معاك ومين عليك. مش هينفع نجامل بعض. لا واللي علينا فوق راسنا برضه يا جماعه. اللي علينا فوق ايه؟ ما نقدرش نقول لا. ما يهمك ولا حاجه. وده احنا طول عمرنا معاكم. هو فعلا والله. انا بقول لك يعني احنا طول من غير مساجد ومن غير حاجه طول عمرنا والله العظيم واحنا معاكم وانتم معانا. احنا الكلام اللي احكي لحضرتك احنا عشناه مع الحاج حمدي. والفاتحه يرحمهم جميعا امهاتنا وامهاتكم ابواتنا جميعا. الله يرحمهم ويسامحهم ان شاء الله. امين يا رب. اي خدمه نقوم بيها ثانيه. الله يستر. ميعادنا ايه؟ يوم الجمعه ان شاء الله. ان شاء الله.